السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تماديس تماما كانت كاع لاباس دارون، نتمنى حالتكم بخير وعلى خير. صدري حد ديون نشارك ملفي انا رستي سكرحت كمي داري غد 4 كيسان العنبة نقرن الفورس، داري غد ربع الكاس الزيت، داري غدا إمي كنتي سنت نص المعلقة مزيان تيسنت، داري غادي مي كيكن الخل غير شويه تنقى صافي، داري غير السكر المعلقه مزيان. بسم الله دوامان غير امان الروبين. بسم الله فكرن 4 كيسان العنبه، داري غادي الله معلقه مزيان سكر سنيده يمي كنتي سنت، 4 كاس الزيت، ديميك الخل يعني سنة تنقى صافي دوامان الكاس العنبان ومان غير وين روبيني عادي. يا خصو لي خصا يحط مول العجينه، يا خصو لي خصا يميك باتين زيت، صاني سوا ما نزيد حسوليان 3 معالق نوامان سي سمون العجينه الدو باش يونو تملو، خصها دو تملو، خصها تيقار شويه استي تسمون ميميك سيميك استقرامان سيميك. المهم ونشكل زيد حيل كاس نوامان زايد حاسيا 3 معالق نوامان باش كيحتاج كتملا ورا تخدم ورا نخدم مزيان نحتملها العجينه. صافي حنسمون العجينه هكا كنسمون ماشي ندلك هكا تمون صافي نقدح بحال ميكا خاص نشكل الثلاجه نقيس نص ساعه. هاد العجينه بحال عندك نص ساعه الثلاجه نسيتي تقيس يحضريتها نقيسها كتك ساعه ماشي مشكل. هذا انا الزبده لا دابا الزبده المارغرين خاصك تسفسي ميك حكي البوطه صافي راسك غير كتستبارو تسفسين بزاف تقامل صافي. هسا نرش يكين غير لحال نسرحها العجينه صافي استكيت نسرح مزيان نسرحت كله الماء اللي حتى نسرح غيلات نقدت كله شكون خاصها كله تنقدا صافي دفلس نق الزبده هاد كله فلاس نسرحت كله فلاس خاطري ميك هاد كله تنقدا الزبده انت سوره تفي سقايت ملاني العاديه راه تفي، ولكن خطا فولكيل تقاتين الطورق اما حتى من العاديه اهو صافي نسمون تيتحجن بعد غيكا سقايت صافي نسمون العجينه نرش كله داك البوطاجي نسرح دها العجينه مزيان نسرح الطول نسرح العرض صافي نسرح مزيان نصنادو تيدا حج الجنبات
الجنبانية الدورة دست نص سنة توالح سقيا دست توالح سقيا صافي خاطر رستي تسنقدن تبعيت كا مزيان نرشو ضحك قلنا غينا لحد نتصيب صافي ندلك تداح مزيان ندلك هاك داس نسكر حلول هريس داح نسكر غيلات شكوتي كرت ولا رست ندلك داح الطول داح ندلك على العرض حيت كل داح ندلك مزيان كي حتى نقدا العجينه حد ندلك هادوري غادي كرماني كيس كرماني كل نقدا العجينه نقدا مزيان صافي نصنادو تحت سقاياد نقدت ركيح نقدا الخاطر نستوكانس نقدا صافي نسمون الدورة يا الدورة نسمون حتى سقاياد صافي نسمون ستناوي الثلاجة زرا طاق لي تقا غنقي السكة هلا جينا نحغير هاد اللي حطيت نضيح الثلاجة اللي حنقي السكة ساعة ساعتين كي كنقيس غير وجهت نقيس غير ساعة ونص انا راس تنقيس ساعتين المهم لقنا ولا درت لا الوقت الا ما تنقيش النهار كامل هزيت العجينه الهايله غنستندلك مزيان نسرح زعما ماشي استندلك نسرح نقح الطاوه نشكل نتصفرها نسرح مزيان حتى شكت نقدح كلش نقدا هادوري غادي كرماني يبس كرماني كلي نقدا العجين خاص نسرح مزيان ركي حط رقيق وكان وانا داري لا الطاوه مقورنه تيراس تسرح غير كدلي السكر غير هذا شكون كيتلا داير الطاوه مقورنو فران وانا داروا لي اللي دارها غير الطاوات اللي مزينين عفراني مزي راس تضبط ماشي مشكل صافي نسرح غير كيحط نص رقيق هذا راس نقح الطاوه غير كدلي تمنيد سرح حتى يلح رقيق المهم بارد عاود رقيق ولا تغلي الدح المهم واش كدير حتى نايم غينا صافي استناسين نفتح الطاوه هاي سنسكر غير كتسندلك سدلك نستيسنس من غيكا الا ما نساش تحطوه باش يحتسي غير شي فاس لا يورت تبين هاتي الطاوه دير بها ورقه الزبده وانا داروا لا ورا التوكيك وانا داروا لي يتوفر حتى كمي ورا تكيسيك صافي نسكرها صغيكاد هاتي زرا صافي نسيد الفرشيطه يسير تسنات يسن تسكر هكا صافي رسيت نتنقب غير كاد لي تاني نتنقب مزيان باش يحورتوف باش كحتو نقب راه تشوف ولا تشلش كاع ويحصل تقرمش صافي نكمل فلاس هكذا كيحت كل نقبحه صافي اللي حت كله نقب غيلاد هذا ستنشك مصفرة هاد نوحي زدار نوحو فلا
عرفت لا داز كيزقحها داخل الكاريطات وانا دارو الا عتورتي صافي نشكل الزعفرانه تحمر. ايس ناقص البوطه ماشي داح نجهد البوطه بزاف تجدر كرماني ينو كرماني ورينوا تنقصي البوطه نوس الخاطر نس العجينه غير هاد اللي حطيت نضيحو في الران تحمر حيزدار دوفله عاد خصها تنبي زون الطرفات زون دوغات خصها داش كنقال يان بحال استنجار كيحتبرد عاد راه تنبي اشكو اللي كيسيح في الفران حتى اللي تبرد عاد راه تنبي اشكو تيتبي تحماسو هاد راه تفرتت راه طرزه المسلس راه تنبي خصها هي المنشار هاتي هاك كلهم بالطروفه مقادانين باش عاد تنسرس فيات حتى شكل مقاده هاي تبيح الجلبات صافي تزرع تعقلي توشكا هاتي توشكا تورق هاتي تقرمش تقرمل هادي التشكا تنجح 100%. جربها ستورة تندم ان شاء الله راهي تنجح. صافي اللي حنبي العجينه نحب نسي نصايب الكريمه ديس كريم باتيسير دارنا غير صفرين تقليت اوراق تقليت داري غير سنات الفاني الزبده السكر داسي على كريم باتيسير كرت المعالق كرت معلقه مقورنين صافي د السكر كرت معلقه من السكر ونيران راه الحلاوه بزاف راه كوست كرازك غير كرت دوره غنتقليت صافي نطرب الخير هذا مزيان الحليب تعراو النيحه الحليب دايره غير الحليب كراد الكيسان العنبه الحليب نتفي ميكسيك عاد كله نخلط الخيرات فين الفاني تنتت الحكاوله نخد الحليب د السكر د كريم باتيسير د الدور غنتكلايت دسنات الفاني هاتي نحك البوطه كيحكي يعقد لما نقاس يت المعلقه الزبده هاتي نحك البوطه نقص العفيت هتقيس نسحرك كيحيعقد مزيان كيحيمون غير هاد اللي يعقد الخليط هذا سنقا المعلقه الزبده نحرك التكيس مزيان كيتحرك
صافي انا جبت ريحه برد عاد رست نقي يملفي. نحن جا الكريمه نحليه تبرد ستي نسيت نخدم غيلات. نسكر غير كاد بس نتساي غير ميك باش اشكو يحيس نتابر راح تكون له تاسي القشره الملفي. نسكر خدي ميك يعني راح تكون له فلاس نسنقدا. صافي حتى نسنقدا نفلس طبقه يضني راح تكون له فلاس نساي. عاد ناسي ختاد يضني نتي السنات اللي تفلس غير كاد نعاود دع فلاس الكريمه عاد نبدا نفلس نكتي السكرات. قال الكريمه تسنات توال ختاد هاي نسردها هكا زند الاولى. صافي نسيت كل فلاس نسنقدات نقدح فلاس السكرات ريحه داون مليح ميك باش التبعام باش تشكل تنجحاون. بدات يختد غيلات السكرات يسكر غيكا اختي لي زوارين سرت حتى كله في فود منس غير هذا استقلب خطاد باش ديش غير يملس. صافي سكرها سخات الماء درها سكر الحاجه تصداي سيميك صافي باش هكا تغينت غير هذا نسوج هاد الكلاصاج اللي رايس نكحو فلا داري غير وملي تقليت يا تقليت داري غير نيسكافي معلقه مزيان نيسكافي ديميك الخل قهاس الخل تنديرو الخل رايس الحامض داري غير السكر كلاصي غنطرب داري غير طراب غنطرب وملي تقليت غير اللي نطرب وملي تقليت زرانت غير كليكا هي تلقى غير كتزيد الثلج. ما داس نزيد القهوه نسكافي نطربت مزيان اللي حنطرب القهوه ملي تقليت غنتكا غير هاد السكر كلاصي ميك كله نطرب ها الكلاصاج نحليها اللي حتنطرب نبدا السكر كلاصي هاد كلشي دغيا تنفيه كين غير باش يحور يقاف. لما نسيت كله فلاس غيكات نسنقدات صات كله فلاس نفيه باش ادور نفيه ميكا حيت كله فلاس نتسايا راح كل يتصل قشرين نسكر غيكات صافي نفيت كل سيام الدور نسيت فلاس نسنقدات اللي حت كله فلاس نسنقدا غيكات قال لي استني يسيح ديال المعلقه الكلاصاج تحروني يسيح حوغات قيحت غيد يسقح يمكن الكاكاو يمكن معلقه الكاكاو صافي خلطت غيكا
انا درت لها الشكلاط، ملي كنت كداوي توفر الشكلاط انا درت لها غير الشكلاط تزوق تيتحكي، تخلط غير مزيان كاع تحكرا نتا الميكات صافي. سكا حسيتي غريسن لي غيكا الشكلاط كاع تغير الميكا عاديه صافي. سكر حاسي سياري يتقنوا بيت مزين صافي. هكا صافي نزوق قسيت لا كلو سكر حي غريس نص الشكلاط نسي داك الشوط نغسل السكر هكا صافي. الخير هذا التكاغيكات نتا تنيم استنبي الطريفات صافي. نقدمت استنبي غيكات المنشار الموس اللي قال المنشار نبيت هكا طريفات ملفين غير درت كاغيكا هادي صافرت معاك تجرب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.